عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وتكونوا بصحة جيدة. اليوم جبنا لكم وصفه جديدة وخفيفة وسهلة اللي هي la soupe de poisson. هنايا كما راكم تشوفوا عندي كمية من الكروفيت وعندي هنايا espadon. انا هذا كان بقالي. نتوما شوفوا الا بغيتو ديروا في بلاصة espadon ديروا ال poisson blanc ديروا تاني. نمر مباشرة باش ما نطولش عليكم في الفيديو، نمر مباشرة للمقادير وكيفاش غنديروا هاد la soupe. باش نوضح لكم بلي هاد la quantité راني دايرتها تاع 6 اشخاص. Bon هنايا كيلت على حساب ال bol هكا صغير تاع الزروديه، وهنا عندنا الكرافس ناقص شوية ماشي معمر، وعندنا شوية ورق تاع البسباس، وهنا كما راكم تشوفوا البصله. هنا درت حوالي 3 مغارف تاع زيت. Les épices هنا عندنا درت شوية زعفران، فلفل كحل، الملح، الثوم، زوج ورقات تاع رند، وهنايا عندنا tomate concentrée. هنايا غير راهي مجمدت لي، ديروا مغرف كبيرة. وهذا ما كان، هادو هما المكونات. بالنسبة لل tomate concentrée كما تبغوا تبغوها حمراء بزاف ديروا مغرف كبيرة. انا هنايا هنا راهي تبان لكم مغرف كبيرة بصح هي راهي مجمده، انا درت غير مغرف صغيرة. نتوما على حساب الدرجة تاع الاحمرار اللي راكم باغيينها. انا هنايا دوك نروح نوجدهم هاد المكونات ونروح نوجدهم في الكوكو تاعي ونعاود نولي لكم. راني وليت معاكم. شوفوا بعد ما راهي يدبال شوية البصل نخلوه حتى يتكراميليزا كاع. دوك هنايا حطيت انايا زيت الثوم وزيت الرند، وغادي نزيد الطوماطيس تاع القارصه ونخلط كما هكا. قد ما تقلوا قد ما تجيكم بنينه كما راكم تشوفوا. خلطي سيداتي وما تخافيش. باش نقول لكم اليوم السر تاع هاد la soupe الا قلها تشيطلك ماشي تخليها سيدتي حتى تشيطلك كاع، ديري لنا ديري هنايا الشياط وتلحق لك الكوزينة. لا سيدتي خصنا حنايا هاد ال résultat كما راكم تشوفوا. ها راهي سيدتي كما راكم تشوفوا راه كاع لصقتنا هذا اللي خصنا. دروك هكا غادي نمرقها. شوفوا هنايا غادي نمرقها. هنا درت قيس 2 لتر تاع الماء، وهنا دروك نزيد les épices الزعفران، وهنا دروك غادي نزيد غير الزعفران. دروك هكا بلعوا عليها نخلوها طيب ومن بعد نكملوا معاكم. شوفوا هنايا سيداتي راني نسيت واحد الحاجة ما ديروش عليا، خاطش انايا كي كنت نقلي normalement مع اللي قلينا هذوك قبيلة تاع البصل وكاع ندير الريسان والقشور تاع الكروفات بعد ما نقيناهم. دروك شا غادي ندير هنا درت الزبدة وغادي ندير هاد القشور غادي نخليهم يتقلوا. انا غير نسيت ما درتهمش مع هادوك يتقلوا، غادي نخليهم يتقلوا وحدها. كما راكم تشوفوا هنا الشيرات ها راني قليتهم كاع. دروك نفرغ هذيك المرقه ونبلع عليها ونخليها طيب. كما راكم تشوفوا هنايا صاي دروك رديت هذيك المرقه. نتوما في الاولى كي تبداو تقلوا زيدوا قلوا معاهم هادوك الريسان تاع les crevettes وكاع. هيا دروك كيما راكم تشوفوا هنايا صاي عاود رديتهم. دروك غادي نزيد ندير الملح، غادي نبلع عليها ونخليها طيب. راني وليت معاكم. شوفوا بعد ما طابت خليتها 20 minutes، شوفوها كي طابت زيتها ما شاء الله la couleur. دروك انا هكا غادي نصفيها ونوريها لكم. شوفوا هنايا راني وريت لكم صفيتها الصفايه رقيقه كما راكم تشوفوا. ايوا تبداو ديروا لها كيما هكا. دوك انا نكمل ونعاود نوليكم. هذاك ال fouet ما ساعدنيش، جبت هكا مغرف باش يطحن لي غاية. هذيك الخضرة ما نضيعوهاش، هكا ديروها كاع كيما هكا باش تدخل. شوفوا دروك كي بقى لنا، ودوك تشوفوا دروك المرقه هذيك la soupe كي خرجت لنا. هايلة كيما راكم تشوفون هنايا كملت طحنتها كاع، شفتوني كاع كي درت لها. دروك هنايا بقات لي l'étape التالية اللي هي هاد الكروفات انايا اللي نقيته مع هاد ال espadon. درت لهم شوية فلفل كحل وشوية ملح غير شوية كما راكم تشوفوا هنا قطعتهم. ها الكروفات تاعي اللي نقيته، وهذه la soupe تاعي. دوك نوري لكم كيفاش نكملوهم. ثاني في كوكوطه درنا هنايا مغرف كبيرة تاع زبدة، وغادي نزيد لها مغرف، زوج ونص مغارف كبار تاع دهان تاع فرينه. هيا رانا قليناها، دروك نبداو نمرقو غير بشوية كما راكم تشوفوا، نزيدو هكا غير بشوية. صدقوني هاد la soupe غادي تخرج لكم ما شاء الله، نتوما تبان لكم فيها بزاف الخدمة، بصح من بعد كي تذوقوها ما غاديش تندموا عليها. تبعوا الخطوات كما قلت لكم والمراحل، وما شاء الله تخرج لكم باذن الله une soupe ما شاء الله. كما راكم تشوفوها راني مرقتها، تقعدوا تحركوا. حنا هنايا درنا كيما هكا غير باش تعقد لنا شوية بعد ما صفيناها. دوك نكمل الباقي تاع la soupe. الا شفتوا كي مرقتو ما بغاوش يروحوا لكم هذوك الحبيبات، ميكسوهم. هذه هي، دوك نخليها كيما هكا تغلي نعاود نولي لكم. هيا راني ميكسيتها انايا تاني، كي شفت بقاو لي دوك الحبيبات ميكسيتها. ودروك نتوما على تقوليه على حسب نتوما كما تبغوها، تبغوها خفيفة بزاف ولا تبغوها ثقيلة. هنايا انايا دروك شوفوا نوريلكم شو كي خرجت ما شاء الله. دوك بقى لي هنايا غير نزيد لها هذاك espadon اللي قطعته والكروفات كما راكم تشوفوا. بسم الله، نزيد هذا كروفات، نخلط. خلوها واحد 10 minutes، ما تبلعوش عليها، غير غطوها كيما هكا وخلوها وحدها. دوك انا كيما هكا غادي كملت هنايا الوصفة. دوك كي تكمل كاع الطيب نوريها لكم في صحن التقديم ان شاء الله. شوفوا هنايا البنات، هاي بعد ما كملنا شوفوا خرجت ما شاء الله. كيما قلت لكم على حسب نتوما la soupe كي تبغوها ثقيلة تبغوها خفيفة. شوفوا ما شاء الله، نتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الوصفة، ما غاديش تندموا، وان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم الوصفة، وتبعوا الخطوات كما قلت لكم، وكتبوا لي في les commentaires الى عجبتكم ولا لا. وان شاء الله دائما نقدموا لكم الاحسن والاحسن. نخليكم دروك في فيديو، نتلاقوا ان شاء الله في فيديو اخر. تهلوا في رواحكم، الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.